ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ نون عبد محمد عيدنانينا قوزيخ رادي صعب دحندي بسم الله وولد ومنفس قدوس أحد أملاك زلعالم سلاسي كورانن كوراتن ملء كرنعة عالم كوينكم بروجرام زيوت صعبو بملؤكم سلام نعهم يخون سلامة أملاكنا ون سلام ترهر أملاكنا ون مساهم يخون قدم لنا محن سخوينا خمزة محلفنا يو حزق عدما بأملاكنا بجزاير قدوس فقاد إنه عبد محمد أتينا لنا عبد محمد حين هنا لون أي ختمة بيت خريستيان قدس مريم بيت خريستيان نازنينا حزي كابزينا صراحة نحن نجمر متقدم زجلس كوو حزي عبد محمد تفنا على بزح حزبنا خمسة الله يتناجر زلوا أبتشن كان أبصق عن زلوا حزب لنا أيو نعاتهم حزي خيدنا كريمنا أبينا يخونيتات كم زلوا تعانيت يوتي مرح خمسة زلوا كم تفلتوا دقاقمنا ونبلو خمسة لنا تفنا على حزبنا بحرقة إنه موتنا في وطني إنه في الله كعرب مقربة جزء السوشيال ميديا تفعلوا دكنا بزم حلف ومخنيات بزح حزبنا نزه حزبو دمس خوين والله مجب خوين والله مست خوين والله مسلال خوين والله سلزي قديش ينودس أرثوذكس توحدو بيت خريستيان تجراي ون أبز حلف تحساس عصر تحمشت أبز جبروا على منهم قاعد مين تخنون أتنا خيرو حزبون ناقل قلة نهز حاجز كوميتي واقيرو كابكل تشن عصر تشديش جميرو الناس رح حزنا برن تخنون حزق عرب ما بزبلة أبز خف أخوني تانزلوا حزبنا تفنقلتي وساني تحلف الله تم حلف وساني ونا عالم تزرقي الله رأيه سلازي كلهم أبوتاتنا عليك أنا باباسات أب تجراي زلوا تراك يكونه أمول عالم زلوا كان باباسات أرثوذكس هادويكسيان تجراي تمالون من تهزبوا منا ناتقالوا سمن فساو تقارلون ده تقارلوا مسيم يوم حزق عدم ما بزبلة أبز خمسة عين زل خنيتات زلوا بوتات كلهم أبدأ جزلهم بماتريال بجنزب أفاجر وش زلنا دما صنع زلوا كم تقدم حيز نورة خيكونس وش حد IDP بترخيبنا هيوتنا يتم وجناتنا نارنا نخل حاجة زون الناجبرنا كم خادم ماون عالم منهم قا دقاف انت زي جبرت لنا عالم راحت منهم قا دقاف تزي جبر لنا جزافير أملاخنا الخل لنا أيمو زيو أتنا خيرنا حزبنا ناب مربط نخملس حنسع النمودعتا ناب مربط نخملس مصنعات نجبر قبل علي منقص إثيوبيان قبل علي أمر راح تجراي زلوا أكلاتن نخلو نجار كنجبر نعدم خمول السوام تصوننا المفتارون كحجزنا بزولنا مسينا عندنا لهم أنت قات آمين دقيقنا يمكن من السينا زخنا خوي نقول لهم أنتي ناب نحضروا الحنصاصيو قلنا عبد محمد عايزلو وقناتنا كرينا أبنا محاسس زلو كرينا أبزي ون تراي مرأك يكون استوسنا دقاف ون داقبرنا هنكدينا أب سمين أمريكا منيشتا زرك بعدكي بعل لم هريتا سلاسي مس شدشت محاز تخوينا زل أخذتو ناي قلت بيت الشيخ جنزب الله خالقون أب وسعت ركب هتسان من إسحاق العصر مريم نلاون نفس من أنت شعت زل أخذتو الله زي بمتحاز خالقون كعدمه أبونا بزخد كايو إلى مزل أخلي كعاخم بعل بسماريم المساس لازل أخذ بحثيرون أب حمشت بيتي الشيخ زجمت جنزبين حي نازلنا زي بزحر داتا يكونن كريوم كلنا نتوم عزيوم زخافو أمسوات كريوم كلنا كم أبيدهم هو جنزب ينبر بزتات أنا آخر من جدي دكنا أب إثيوبيا زلوا أب تجراي زلوا أب إثيوبيا زلوا أمول عالم زلوا بزح دقافات الناقبر يوم زخر زلوا مرسينا مسينا يزنينا سلازي يقرأ من جدي زم حلفوا كلهم أنتم كساب حزت صعروا زلهم من حزبنا مردا قصلوا برتعوا تزوها بهابو تزجبر جبروا بفلاي كعدما حزبنا نابت أنت مربطوا خملس تزعّب ياخد قالوا زجباكم وعلى سلام منجس إثيوبيان TPLF ويدما منجس تجراي استوعلوا وعلى بريتوريا
3 ዓመት ሙሉ ብዘይ ምፍጻሙ እዚ ኩሉ ሽግር ዝበጽሐና ዘሎሞ ኩልኹም ድምጽ ክትኮኑ ህዝቢ ትግራይ ነቲ ዝመውት ዘሎ ህዝቢ ድምጽ ክትኮንዎ ናብ መረበቱ ንኽምለስ ውዕል ብሪቶርያ ተዋዕለኸ ሓደረ ንሓንሳዓን መወዳእታን ካብ ሕዝን ድሓር ህዝብና ይውዳእ ስለ ዘሎ ንኽፍጸም ኩልኹም ዝኽኣልኩምዎ ኣብ ኢትዮጵያ ዘለኹም ኩልኹም ትማሊ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ከንዲ ዝኣክል መከራ ከም ዝበጽሕ ዘይተረድአኩም ዘይረኣኹም ወገናትና ሕዚ ግን ንግነግረኩም ኣለና እሞ ድምጽኹም ኣልዕልኩም ምእንቲ ህዝቢ እዚኡ ክትምስክሩ ሃየ ክትብሉ መፀዋዕተና ነቕርብ ኣለና ሕዚ ዝኒአናሉ እምበኣር ኣብ ዓዲ መሓመዳ እዩ ኣብዚ ምስ ዝነብሩ ቦታት ክንራኸብ ኢና ተስፋ ንገብር ሓደርና ንሓድረሉ ድማ ያው ኣብ ሕንፃፅ ቅዱስ ገብርኤል ቤተክርስትያን ምስቲ ኣብኡ ዘሎ ህዝብና ክንሓድር ኢና ተወደዳችሁ እግዚአብሔር ድምፅ ህዝቢ ድምፅ ትግራይ ድምፅ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምፅ ህዝቢ ድምፅ ትግራይ ድምፅ